الا كان دابا من الاولى جواز سفر biométrique معتمد، الا عنده جواز سفر غير biométrique، بعض الحالات كيتعطى جواز سفر غير biométrique، بعض الحالات كيتعطى، تيكون مثلا كيسمى passeport d'urgence ولا شي حاجه، حصل في شي بلاد ولا كذا وعطاوه ليه ولا كذا. الا كان في اقل من عام ما يدخلش به. نعم، في اقل من عام ما يدخلش به المغرب. كنهضر معاك على المغرب دابا، خلي دول اخرى ما كتخصناش. نزيدك معلومة اخرى، بطاقة التعريف الوطنية ما كاينش واحد يدخل بها كاع للمغرب، ما كاين حتى واحد. انت مغربي دابا بالعقل، انت مغربي، انت وانا مغربي، ما تدخلش المغرب جواز السفر بطاقة التعريف. غتقول لي واش يحبسوني؟ نشرح عليك. انت غتركب اسيدي من شي بلاد، من بلاد اخرى، ضاع لك passeport ولا شنو بغيك، ولا ما عندكش، ولا ما جبتيش، انت عطيتي في l'embarquement، ما جبتيش، ما عندكش، لا ما جبتيش جواز السفر والله ما تمشي، واخا تجبد البطاقة الوطنية. انت جاي لبلادك، افترضنا سيدي في الرحلة ركبتي سيدي من فرنسا ولا من تونس ولا شنو، ضاع عليك سيدي في الرحله، طاح عليك في الطيارة، ما عرفتيش فين مشى لك، مع النزله نزلتي بطاقة التعريف الوطنيه، راه ماشي غتعطيها البوليسي غادي يدخل، ما غتدخلش، غادي يقول بلاتي.